الاداره tellement دخل الماء حط une bâche. هناك يعني مؤسستين تربويتين تم يعني تسرب فيهم المياه عن طريق الدهاليز. العملية راهي عملية متواصلة في الامتصاص. من بين هذه المؤسستين هي مؤسسة متوسطه بن جبير، وكذلك فرحات جفال صالح. الحمد لله ما كانش يعني هناك يعني ما خسائر لا مادية ولا بشريه، كان تدخل سريع وناجع ان شاء الله. ان شاء الله من الغدوه ان شاء الله يكونوا جاهزين هذه المؤسستين، ومع بداية الاسبوع يكونوا اولادنا يكونوا في الاقسام تاعهم ان شاء الله. مهزله، 700 تلميذ غادرت pour l'inondation، الفيضانات. والمشكل هذا عنده 3 سنوات، والسيدة الواليه جات ولكن sans suite. Les élèves والاساتذه ils ont pas accès، c'est très important، ils ont pas accès aux classes.